مالتنا 1 مليم، okay. فاحنا لازم نفوت بال finishing line اللي هو shoulder، هذا bur shoulder. شوية اكثر من حجم ال bur، يعني 1.5 تقريبا. Okay، هذا من هنا. بعدين نصعد فوق. بالمناسبة أنا بلشت بال buccal، هو المفروض تبلشون occlusal. Okay، نرجع على ال occlusal، بس أنا على مود finishing line. 1.5. بالعكس منا كذلك. صارت هسه المسافة على ال cusp هنا 0.7 to 2. هاي كذلك، هاي كذلك، وبالعكس كذلك نفس الشيء 0.7. هسه نوصل بيناتهم، ما نوصل بهاي الطريقة، هذا غلط. وال lingual بصورة مائلة لازم تصير. بعد أول شيء خلينا ننزل occlusal surface. يلا بصورة مائلة، بصورة مائلة حتى لي. ويب تدويل يعني ما يشتغل. نفس البقية طبعا. Okay، طبعا ما اقدر احول على ال wheel. نشتغل بيه ال occlusal surface central groove، ونشتغل بيه شنو؟ ال palatal surface مال ال anterior teeth. Okay، بقى شلون؟ على كيفي انا اسوي ال central groove. دكتور هو المفروض. يلا هسه حنبلش ال buccal. طبعا نفس ال all ceramic crown ال buccal مالته shoulder، مثل ما اتفقنا انه يعني شوية بزاوية معينة، زاوية 45 تقريبا. ارجع اني على ال finishing line، على بسيط. يلا هاي شوفوها شلون سويتها، فروها عليكم. جيب خلي يصور، جيب خلي يصور. هذا الشغل هذا حلو. okay. ها؟ دكتور عبير. زين هاي شو مو لي هذا كمان دكتور عبير. يلا افتح اليمين. اثنين. مو صغير هواي؟ نريد؟ هو شوي صغير بس يعني هاي شو؟ هو ال premolar نحن بال lingual قليل. اي بال lingual قليل، ما تاخذ نص مليم. ايش يعني نص البير؟ نص البير عفي عليك. شوفوها lingual. بالسلامة بالسلامة. دكتور اخذت ال gingiva. يلا ما يخالف. نعطيه رقه. كذا صاحب ايدك شو تسوي له؟ نسوي له اكرام. سوي له على السريع وقبل شيل على السريع. اكو ناس خبره بال exit. اي شيء سوي له exit. ما عليه. اللي حط العمامة. هسه نبلش نوخر ال wing حتى شنو؟ ناعم لازم. شهيتني بالسفر. صوت قوي. الدفتر؟ ليش اخذتي غدا؟ ليش اخذتي؟ 600 صارت؟ 600. خلاص. وليش نحط basic حقيقي ونشتغل عليه؟ مثلا عمار هو دائما يتبرع. طيب تبطل طفراتك بالتبرع عشان ولا واحد. شو انا اذا ابوك هناك ماشي. اعطينا tissue. هسه نسوي ال bevel مال نقول functional cusp. هذا ال functional cusp هنا نسوي ال bevel مالته. بعد بعد. والله على الاغلب operative و crowning. كملت غير؟ صار اجيب طبعا دكتور شوي. عشتي. لا يا عشتي. ايش فيه؟ في شغل هاي الطخة طخيتها قاتلة. ها. والله. صار بي exposure. ها شوف. أعدل من هاي الصفحة. أعدل من هاي الصفحة. شوفوا قبل لا نعمها المخيف. يعني شلون اخذ تحول دكتور؟ زين وبعدين نسوي دا تشوف الخط اللي بيناتهن؟ اي فاصل، هو هاي نقطة التحول بين ال chamfer بين ال shoulder لل chamfer. شو هاي الجهة اللي نقطة نشوفه؟ دا تلاحظ؟ دكتور وين بالله الشرح؟ مو انت شو بالشرح؟ هسه اشيل اياها بالرصاص. اي دكتور. هاي من هنا جوا ذن النقطتين. شوف ذن النقطتين من اللي جواها. طلعت لي برا؟ اي نقطة التحول من ال finishing. شوف شلون خليني صار. اشوف والله. دا تلاحظ؟ صارت مثل الزعنفة. شوف الجماعة. شوف شلون تربط نصية؟ ها؟ شنو الربطه؟ هاي ال finish. والله ما ادري يا علي. انا هسه حاير بيه. للدرجة دي. الو واحد. بعد حركة هذا. على جديد هذا. دكتور مو عالي السن؟ طويل. تعطي منه كل بعد؟ بالعكس مو طويل. باوع انت شوف هذا، عندك هذا اطول من هذا. اي صح. هذا شو يصير؟ صار طوله. اي مو انت ما تعتمد هيك على molar upper third molar distally، يصير كلش سهل. مال منو الملكان؟ بس هو زين، هذا كلش زين، عشتي ليش. يلا شباب كملوا شغلكم. ملكان؟ خلينا نشتغل هسه بعد ماكو. ما يخالف، كمل الشغل مالتك. دكتور صباح يعني من النص خمسة الا خمسة او.